طيب احنا هلا خلصنا، انت مذيع عم ترجع مذيع، تسمح لي؟ مذيع. لا انا حبيت الشغلة هذه والله، حبيت الشغلة. بدي تيجي تقدم شغلني مذيع، شغلني عندكم، تيجي تقدم معنا برامج هيك؟ ما عندي مشكلة.